اثير، هاك هاك. لا بس تعال، هاك، هاي هي، هاي السلة راح اخلي بيها. هاك هاك هاك، بالسطل هذا اللي يمك، السطل هذا يمك. خلنا نروح اثير، راح احط لك اياها هنا، والخشبه، الخشبة اغسلها همه. راح اروح للمحل. هاك خشبه، اغسلها وخليها على البوفي على مود باكر ما اسوي بيها. هاك، هاي مو يمك، خذها خذها خذها. هاك، دير بالك بالسمكة، لا تخمطون بالزونة. يلا. شوني جبت لك بجامة؟ شوني؟ يا علي، يلا كافي كافي، انت راسنا ذبان، كافي. يلا خلينا نروح للمحل النوب. يلا عيني، نروح للمحل ونجيب حوايج من المحل. نص صوته، روسنا انزرفت. نص صوته، صوته نصو، انزرفت روسنا عمي. شنو راح يطلع لك لو كتبت زهراء حرب بالتعاليق؟ تعالوا خلي نشوف. بعد حبة اريده، شو اشتري لك؟ هاي. احكي. number 1. هاي عندي number 1 مال امس. هاي. بسي. هاي، هذا چبيس، هو نفس الشيء، هاك. بسي. اول راح اجيب ببسول، وهذا بسكيت، وهذا شو اسمه. لا حد يفتحه ويذبه، اللي يفتحه ويذبه هسه هلس. يلا هسه اجي، راح امشي لابو المحل اشتري بيبسي. اثير، معسل عندك لو لا؟ يعني بس فحم؟ ها؟ معسل عندك؟ بس فحم؟ اثير، مو دير بالك لا تخمط البزون تشرد. سمشات تعبت بيهن من السوق لهنا، انا اعثق بيهن. يا يمه يا يمه، يا بنات يا بنات، نروح نجيب معسل او فحم، وبعد شو نجيب؟ حتى اروح احط حنان لراسي، اريد احط حنينيات لشعراتي، لين هنا مصوفات هالايام الصوف، شايفات شعراتي هالايام مصوفات. حسون، السلام عليكم، عندك فحم؟ لا، ما. نروح لذنيك المحلات، راح امشي لذنيك المحلات، ما عنده فحم. خلنا ندير على الشارع. يبو حارة حارة شوي. تردن على الشارع لو على وجه بنات؟ على الشارع لو على وجهي؟ حتى تعليقات ما اشوفها من الشمس بعيني. ابويا حارة، حر مو طبيعي، يمكن الشمس طالعة هي وفروخها. شني هاي؟ والله حرارة الشمس 100% من الحرارة تصلخ صلخ. ها ليش بيك؟ مو حاطين لك مولدة يمك أحسن مني. هاي مولدة يمك حاطين لك، بعد شو تريد؟ يقول حالة مر من حالك. يقول حالي أمر من حالك. ايش بيك حالك أمر من حالي؟